يعني اليوم الجزائر حضروا لحفلة ماجد المهندس العراقي، ايش راح تفتهمين منه انت زين؟ تفتهمين؟ بس حسين. طبعاً، بالتصوير ما راح يبين. وانا بقول story الفاتحة. يا story. بسوي story. اي، انت تفتهمين من يغني؟ طبعا، انت ما تفهم لو غني غني جزائري. غني له اغنية على ماجد المهندس. والله ما حافظة اغاني، بس جاية. بين ايدي واحس انك بعيد. بين ايدي. ما لا، مو سوري ولا مصري. بين ايدي واحس انك الله. ماجد دعاء، فلازم يقلد صوت. يلا قول وراي: بين ايدي. بين ايدي. احس انك واحس انك بعيد. بعيد. يلا غني. بين ايدي واحس انك بعيد. شوف هذوك باللعبة. صار عندك كيفاش صار عندك راهم. تلوث اسمع. بالسمع. اسمع اسمع، شوف هذوك اللعبة.